مشوك بذوق بيستاش، وهذا بذوق اللوز. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على أشرف الخلق والمرسلين. اليوم راح نقدم لكم مشوك بريستيج بشكل جديد وتزيين جديد اللي طلبتوه مني. إن شاء الله نوفي الطلب تاعكم. المقادير كالتالي: عندنا 250 غرام زبدة، 250 غرام دو بور عمولي، عندنا 2 صفار بيض وحدة كاملة، كاس سكر طب، وكاس كاوكاو مرحي. نغربلو هذا الكاوكاو، نغربلوه الرطب نديروه في لافارس، وهذاك اللي بقى لنا داك الغليظ نشوكو به نشوكو به. ولا فارين على حسب ما تتلم، وفاني تكون من نوع جيدة، فاني تكون هذه من نوع جيدة، هذه غالية شوية. هادو هما المقادير. والكاوكاو هذا تاني باش نرمضو به، هذا بذوق البيستاش، هذا كاوكاو بذوق البيستاش باش نرمضو به المشوك تاعنا. فيه ريحة طيبة، ريحة زكية. بسم الله، نبدا على بركة الله. ناخذ 250 غرام زبدة طرية، ما ندوبوهاش، لازم تكون طرية عادي في درجة الحرارة. نديرو نص العلبة باسكو هذه فيها 500 غرام، دونك نديرو النصف تاعها، نصف الكمية. ندير معها كاس تاع السكر غلاس، فوالا كمية السكر غلاس. ونمسو بيدينا باش تجي طرية. باش يجي الكاطو خفيف وبليل لازم ندخلو المواد مع بعضها. بديتها. ناخذ البيض، نفصل الصفار البياض، نديرو 2 صفار وحبة كاملة. بسم الله بسم الله. فوالا نفصل البيض الصفر على البياض. هذاك البياض نحتاجوه من نمررو الحبات تاع المشوك. بسم الله. نديرو البياض هنا، نخدمو به البياض نحتاجوه. يا الناس دير مشوك، بصح كل واحد كيفاش يخرج لها البنه، علاش كل وحده والطريقه تاعها، كل وحده والطريقه تاعها في الخدمه. شوفوا طاح لي شويه طاح لي. ندخل باش تولي ان كريم، لازم تولي ان كريم. فوالا نديرو لافاني. لافاني هذه تكون من نوعيه جيده. متكتروش منها باسكو هذه قاطعه بزاف، وهذه غاليه. بيور، هذه بيور.
دروك نخلطو. ريحه ما نقولكمش، ريحه تشهي. اللي يبغي يديريها بذوق بيستاش يديرها بذوق البيستاش. الا مررتوه بالكاكاو بيستاش ديروه بذوق البيستاش حتى يجي بنين بزاف. حبسي نضيف الكاس تاع الكاوكاو. الا عندك بندق ديري بندق، ولا عندك لوز ديريه باللوز، ولا انتي الاختيار تاعك، ولا ديريه غير هكا تاني يجي شباب. نخلطو مع بعض. نديرو نصف باكي خميرة الحلوى كيميائية، خميرة كيميائية، غير النصف تاعها باش ما يتشقق لناش بزاف، باسكو كون نديرو وحده كامله غادي يتشقق كامل والشكل تاعو يروح. ديجا هو راه طري، راه فيه الصفار البيض، راه فيه غادي يجي طري. كذا ديرو وحده كامله باش الشكل تاعو يبقى كيما راه. فوالا دوك نسيحو ما فيش مقادير بزاف. وماذا بكم ديروا لي لايك، متابعه، تتفرجوا الفيديو كامل، وبارطاجو لي زامي، وتبارطاجو سيل فو بلي. شوفوا هاد الفرينه مغربله مسيحه، رانا موجدينها. دوك نديرو غير بشويه، راني سيحتها غربلتها في فوالا. نخلطو غير بشويه باش ما تغلبناش الكميه. ديروه طري، ما ديروه لا طري بزاف لا ناشف، يجي قطليت الحبه تكور لكم. ناخذ نكور شكل كويرات. نديرو 30 تعبري 30. تبغي توزنيها وزنيها. انا عيني هي الميزاني. فوالا شوفوا، ما كبيره ما صغيره، شي حبات عين صغيره ما تجيش شابه. بياض البيض نضربوه. فوالا شوفوا، نحكموا الحبه تاع نشوك تاع لاباط، نحكموا الحبه تاع لاباط. شوفوا كورناها بشكل دائري. شوفوا قررناها في بياض البيض. دوك نمرروها في الكاوكاو باش تجيب شوكه وشابه. نحطوها في السنيوه. نحطو الحبه تاع اللوز، نشقوها حبه كاوكاو ولا لوز، ونديرو غير نص حبه لوز باسكو غادي كبيره الحبه تاع اللوز كبيره. شوفوا الحبه تاع اللوز كبيره بزاف، دونك نقسموها على 2. نشقو بها. شوفوا فوالا. نحكمو ثاني نفس الشيء. تزينتي والاختيار تاعك. نحكمو الحبه الثانيه. شوفوا نديرهم غير صغار، مديروش كبار بزاف باسكو غادي شويه خماره تاع حلويات. شوفوا نمرروها في بياض البيض. انا نوريكم غير حبات باش من بعد نكمل البقيه. شوفوا نمروها في الكاوكاو بذوق البيستاش. هذا كاوكاو بذوق البيستاش. عندك اختيارين. هذا انا عجبني هذا الاختيار. انتيا شوفي انتي ولا الشوا تاعك. فوالا نشقوها بالنص الحبه تاع اللوز اللي قسمناها الثانيه. شوفوا فوالا. كما العجينه تبغي توزنيها، تبغي ديريها عينك هي ميزانك. نوجدوهم كاع نكوروهم ونبداو نمرروهم في البياض البيض ونزيدوهم في الكاوكاو ولا في البيستاشتيه ولا الذوق تاعك. هاكم الحبات. نمرروهم في بياض البيض. فوالا نديروهم في
نمرروهم في الكاوكاو بذوق البيستاش، يجي شباب بزاف بزاف. هذا تزيين جديد. شوفوا كيفاش خرجت لنا تهبل. شوفوا كيفاش خرجت مشوكه وشابه. ندير حبه تاع اللوز نقسموها على 2 باسكو كبير، اللوز كبير بزاف. اذا كان عندك لوز صغير ديري حبه كامله، ولا عندك كبير قسميه على 2 بشويه. فوالا نزيدو. هذا مشوك وبدلنا له الشكل. هادو نحكمو هاد الحبات نمرروهم في بياض البيض، نديروهم في الكاوكاو عادي. نديرو هكا باش يحكم بيان الكاوكاو يطبقهم بيان وتجي مشوكه. فوالا هادو مانيش راح نديرهم لا لوز لا اي شيء، هادو راني ندير لهم ديكور اخر. دوك نوريكم. هادو راح نغيروا لهم الشكل. هادو نخليهم كيما راهم، وهادو غادي من يطيبو نعسلوهم كيما هكا، نعسلوهم ونزينوهم بهاد الازهار، نزينوهم بهاد الورود، ندخلوهم في الفرن على درجة الحرارة 180. ومن يطيبوا ويحمروا نعسلوهم في السخونين، نعسلوهم. اذا كان العسل بارد هما سخونين نعسلوهم، والا بردوا نسخنوا العسل ونعسلوهم. عندك اختيارين، هادو هما. وهذه طريقه التزيين بالورود، وهادو يبقاو كيما راهم. نبدا نحكموا هذه باش ندخلوها قبل باش من تطيب نتبتوا الورده، نتبتوها. فوالا باش من طيب لنا الحبه نتبتو الورده، تتبت فوق الورده، تتبت هكذا فوق الحبه تاع فوالا الحبه تاع المشوك. خرج درنا عده اشكال، درنا شكل بذوق البيستاش، درنا شكل عادي، ودرنا بهادو نديروهم بالورود اللي تقبناهم نديروهم بالورود. طاب شوفوا طاب غايه. هادو تاني شوفوا الفيغ تاني طاب، شوفوا يهبل. نمروه في العسل حامي هكا سخون، نديروه في العسل يتعسل، يقطع كميه لاباس بها. ندير لكم غير الحلويات الاقتصاديه اللي تخرجكم واللي باسكو الشي راه غالي، كلش راه غالي. هذا بينا حلويات اقتصاديه. فوالا نخلوه يتعسل شويه. يتعسل هاي الشهي. شوفوا نخلوه يتعسل شويه ونرفدوه باسكو راه سخون. نكملوا العجينه اللي بقات لنا. هذا نكملوا هاد الحبات اللي راه منا نكملوهم، نكملوا هاد الحبات قاعد يبقاو لنا. شوفوا المشوك جاي يهبل، جاي شهي. نخلوه هنا يفطر. نديرو كاع الحبات. شوفوا تاع البيستاش كيفاش جا، تاع البيستاش تاني جا يغوي. ان شاء الله يعجبكم. دوك نزينوه تاني، نديرو طريقه التزيين. فوالا دوك نديرو لاباط سكر نزينو بها الكاطو تاعنا. شوفوا خدو كميه. شوفوا عندك عده انواع تاع الازهار. نديرو هذه باش تخرج الشكل شباب،
ديري الشكل اللي يعجبك ديريه، فيها زعماك اختيار. درنا هاد الشكل، شوفوا كشباب على حسب الحبه تاع المشوك، درناه فيغ على حسب الحبه تاع المشوك. نديرو اسيت، نحطو الحبه تاع المشوك فوالا كما هكا. دوك نحو هذيك الحبه تاع اللوز اللي طيبناها بالمشوك، نحكمو فوالا. نعاودو نردو ديك الحبه تاع اللوز، نعاودو نردوها غير بالسياسه، ما تدركوش عليها. فوالا شوفوا كيفاش جاتنا الحبه تاع المشوك. فوالا شوفوا كيفاش خرجت لنا الحبه تاع المشوك، شابه بزاف. دوك نزيدو لنوع اخر، نحكمو دوك نزيدكم نوع اخر ثاني. النوع الثاني نحكمو ثاني هذه خلوات معك باللوز عادي، وهذه شوفوا هذه الحبه كما راكم تشوفوا فيها، هذه اللي تقبناها بالستيلو، هذه الحبه اللي تقبناها بالستيلو طابت. شوفوا نحكموا الورده اللي عندنا، شوفوا الازهار، نديروا هاد لافلور هذه نحطوها هنا، نثبتوها بالستيلو، نثبتوها بالستيلو ولا السكين ولا نثبتوها بالستيلو هذا، نحطوها في داك الثقب اللي درناه قبل ما طيب. فوالا شوفوا كي تثبت غايه، شوفوا كي تثبتت لنا الحبه، تثبتت غايه. فوالا وعندنا ثاني شكل اخر بالسوريس ثاني كونفي، عندنا السوريس كونفي. شوفوا ثاني نزينوا بها شكل اخر. عندك الاختيارات انتيا والاختيار تاعك، نحكمو نقسمو على 2 حبه تاع السوريس كونفي، نقسمو على 2 نديروها كاع كامله. يعني تبغي ديري بالنوا د كاجو تاني ديري بالنوا د كاجو، كاين بزاف الانواع. تبتوها بالعسل، تبتوها بالعسل. فوالا شوفوا الاختيارات عندك شحال من اختيار. شوفوا كاين بالورد، كاين باللافي، بالسوريس كونفي، انتيا والاختيار تاعك. ان شاء الله تعجبكم الوصفه، وتابعوني في قناتي، دعموني بلايك ولي كومونتير وبارطاجو سيل فو بلي، بارطاجو لو ماكسيموم باش توجور جديد. وهذا المشوك طلباتو مني الاخت من مارسيليا، وفيت لها الطلب تاعها، وان شاء الله اي وحده تطلب مني اي غوسيت ان شاء الله نقدمها لها، ما كاش مشكل، بالصحه والراحه. شوفوا المشوك راه وجد، ان شاء الله يعجبكم. عطوني رايكم، تعليقاتكم، انتظر تعليقاتكم في اليوتيوب. ديروا لايك، تفرجوا. هذا درناه بذوق البيستاش، وهذا عادي بالفاني، زيناه درنا له شوفوا تزيين جديد. شوفوا تزيين. دوك نشوفوا نشوفوه كيفاش جا من الداخل، نشوفوا كيفاش جا من الداخل. فوالا جا طري، شوفوا يدو في الفم، شوفوا طري بزاف، جا يتفتت، جا طري بزاف يتفتت. شوفوا جا هايل، ان شاء الله يعجبكم. طبقوا ان شاء الله، ديروا تطبيقات. عطونا رايكم، عطونا تعليقاتكم. هذا مشوك بريستيج،
s'il vous plaît لايك لي كومونتير، كتروا لي كومونتير شويه. هذا درنا بالبيستاش، دوغ بيستاش، هذا دوغ بيستاش شوفوا. ولا تبغي ديري بنوازيت تاني ديري بنوازيت تاني، يجي بنين ويجيك هايل. Abonnez s'il vous plaît, partagez le maximum, partagez le maximum.